يلا هنروح شوبينج. شوبينج ايه يا ماما؟ شوبينج هشتريك فستان جديد. عندك 3 فساتين مش كفاية؟ ده انا عندي 15 فستان ولسه هشتري لنفسي فستان جديد. يا نهار ابيض يا ماما. يا ماما ممكن فلوسنا تخلص. تخلص ايه بس؟ احنا بينا قد ايه ولا قد ايه على نفاد الفلوس او على الافلاس. باباكي غني وانتي عارفة كده، واحنا داخلين على 3 مليار روبوكس. صح. هنخلص بقى منين؟ فكري كويس. طيب يا ماما، طب انا عايزه انام شويه. انا عارفة انك سهرتي مع اصحابك امبارح بتتفرجوا على فيلم، بس لازم تشتري حاجات كتير. احنا ماما قدامنا 4-5 ساعات. 4 5؟ لا طبعا يا ماما، ايه كل ده؟ انت المفروض متعودة. متعودة على 3 4 ساعات، 5 كمان؟ لا طبعا. يعني المشكلة عندك هتفرق يعني 4 من 5. انا قدامنا حاجات كتير قوي، طلبات البيت ونسحب فلوس، واشتري لك فستان واشتري لنفسي فستان واشتري اساور وسلاسل والخ الخ. قدامنا شغل طب كتير. ماما، هو شايفة ان الشكل شعري كده حلو؟ محتاج تسرح شوية عشان منكوش بسبب النوم. طب ماشي. يلا بقى، كفاية تضييع وقت. ماشي، هسرح شعري. ماشي. وبعد 3 ساعات من التسوق. طيب يا حبيبتي، وادينا اهو خلصنا نص المهام تقريبا. نص المهم يا ماما، انا تعبت جدا. فعلا عندك حق. عدى على يعني قعدنا حوالي 4 ساعات إلا 10 دقايق هنا. طيب ماشي. يجي القطر ده وسنينه كل شوية بيجي. خلاص بقى مش مهم. طب بصي انا هشوف فاضل لنا قد ايه من المهام كده. طيب، اشترينا الفساتين واشتريت شوز الكعب بتاعي واشتريت حاجات البيت. يا نهار ابيض، ده نسيت اسحب الفلوس يا ماما بقى ونسيت أنا تعبت. اشتري الاساور والسلاسل. ماما، انا مش ماشي قبل من اكتر من كده. ايوه، مش ماشي اكتر من كده. انا تعبت قوي. ايوه صح، طب تعبت. بصي خلاص انا عندي حل. طيب طب ايه هو الحل يا ماما؟ انا هتصل بالواحد بتاعنا اللي بيسوق العربية، طيب سواق ماشي. العربية. ثانية واحدة. شكرا يا ماما. هتصل بيه دلوقتي. الو، ايوه، ازيك؟ عامل ايه؟ ممكن من فضلك تيجي بعربية الليموزين بتاعتي؟ ايوه. النهارده اجازتك ايه يا عم بقى؟ كفايه دلع. يا عم بقى كفايه دلع بقى، الله يهديك. انت لسه واخد امبارح واول امبارح كمان اجازه، عايز النهارده كمان اجازه؟ طيب قسما بالله لو انت ما جيتش ده انا طرداك، فاهم؟ دقيقه واحده والاقيك في وشي. سلام. حرق الدم ده على الصبح. خلاص يا حبيبتي استني دقيقه واحده وهو جاي. وبعد 2 ساعتين كمان من التسوق. انا تعبت قوي. انا لازم ارجع البيت دلوقتي، هموت. عارفه يا حبيبتي احنا قعدنا حوالي 6 ساعات، بس خلاص على العموم مش مشكله. احنا معانا عربيه الليموزين واشترينا كل حاجه. اوكي ماما، يلا نرجع البيت. يلا. وفي يوم من الأيام حبيبتي، الله. جهزي بعد الفطار عشان احنا رايحين للشوبينج. تاني يا ماما، تاني. احنا عاملين ده بقالنا اسبوعين. انا كنت عايزة الاسبوع اللي فات على طول. يا ماما احنا بالسرعة دي خلصنا الحاجات اللي احنا جبناها من اسبوعين. انت عارفة ان المدارس جاية، فلازم نشتري حاجات. ايوه فعلا، المدارس جاية كمان 4 شهور. ولازم نشتري حاجات قبل ما تغلى. لازم نفكر بمنطقية يا حبيبتي. طيب يا ماما، طيب. انا هقولك هنشتري ايه. شنطة ماما انا عندي وكراريس 4 شنط. ومقالم. قصدي عندي شنطة واحدة وعندي مقلمتين. محتاجين كراسات وأقلام. عندي كراسات كتيرة في كيس. كم كراسة؟ حوالي 3. 3. المفروض يبقى عندك 20 كراسة لكل المواد. 20 كراسة يا ماما؟ ازاي 20؟ ايوه، المفروض يكون أقل حاجة 5. قصدي أكتر حاجة 5.
يا حبيبتي عشان تبقي فاهمه ان انتي عندك ماده جديده، انتي داخله على جونيور 4، يعني انتي هتاخدي ماده الدراسات. دراسات وعشان مادة واحدة كل الكراسات دي؟ ايوه، محتاجه كراسه واجب وكراسه جغرافيا يا ماما. وكراسه تاريخ. خلصت الحمد لله. الحمد لله. طيب انا دلوقتي هحط الاطباق والخادمه هتغسلها، ويلا بينا نغير لبسنا. طيب هروح دلوقتي اغير لبس. يلا حبيبتي انتي جاهزه؟ ايوه يا ماما انا مستنياكي عشان تبصي على الفلوس. اوكي انا هروح اشوفها لوحدي، تيجي معايا؟ لا شكرا. اوكي شوف كده. يا نهار اخضر، الحقي يا بنتي، الحقي الحقي، يا نهار ايه يا ماما انا زعلانه عشان انا خسرت بسببك. يا حبيبتي يا حبيبتي يا سيلين، احنا عندنا 2000 روبوكس بس بقى في الخزنة. بتقولي ايه يا ماما؟ بتقولي ايه؟ مش عارفة باباكي ليه وقف يديلي فلوس، مش بقاله شهر او مفيش 2 حاجه موقف. اسمها كده يا ماما. زي والله 2000 روبوكس بس. والله يا حبيبتي ما عارفة والله. تن تن ايه ده؟ ومين ده؟ تن تن. طب ثانية واحدة، هروح افتح الباب واشوف حكاية الفلوس دي. طيب ماشي يا ايوه حضرتك مين؟ طيب هو انت حضرتك مرات السيد نور؟ الاستاذ نور؟ ايوه. ايوه. طيب ماشي، انت مطردة برا البيت. وقفتي علشان انت وقفتي عشان انت وقفتي ان انت تدي لنا الايجار. وقفت دفع الايجار؟ ايوه. ازاي؟ نور دايما بيدفع. طب هو وقف من امتى؟ وقف من شهرين. من غير سبب ولا بسبب؟ عرفنا ليه؟ لا من غير سبب. ايه ده؟ طب هو راح فين دلوقتي؟ مش عارفين. الا يكون مات ولا حاجه؟ لا بجد، ومحدش قالك؟ لا محدش قال لي. المهم انت مطردة برا البيت، هنهالك 10 دقايق وتمشي برا البيت فورا. يا نهار ابيض اللي بيحصل. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام. حبيبتي يلا نمشي برا البيت. ايه ده؟ ليه يا ماما؟ اتطردنا برا البيت عشان باباكي بطل يدفع الايجار لمده شهرين. معرفش ليه، كده يا اما مات يا اما يا اما شركته وقعت وما بقاش بياخد فلوس، تعالي يا ماما نروح يا اما المستشفى حصلت مواضيع تانية. ونبص. يا حبيبتي انتي عارفه ان هو مش عايش هنا، يعني احنا مش هنعرف. للأسف. لازم تخلي البيت في خلال 10 دقايق او هيتصل بالشرطه. حاضر. ادي يا. بيتنا الجميل. يا ماما ايه البيت القذر ده؟ عيب. يا ماما شكله وحش قوي. معقوله في لمح البصر بعد ما كان عندنا بيت شبه القصر يبقى عندنا شقه 99 متر بس؟ 99؟ ايه ده؟ وايه التلفزيون الكبير ده ان شاء الله؟ خلاص الحمد لله، حالتنا بقت كرب. قرب جدا، قرب على الجمر. معقوله يبقى عندنا 2000 روبوكس وباباك ما يدفعش القرف ده. الايجار لينا؟ بصوا القرف ده. وده يعلمكم يا صحابي ان الاسراف والتبذير عاقبته وخيمة. وادي اهي النتيجة. اتمنى تبقوا استفدتوا من الحلقة دي. ايوه دلوقتي سيبونا عشان عايزة اعيط.